تتذكر أول مظاهرة طلعتها؟ طبعا كانت ب25/3 من جامع المناخ طلعنا، كنا بجامع عمر بن الخطاب. وقت وصلنا على الجامع كنا متفقين قبل بيوم انه بدنا نطلع خلص، كنا انا وفراس فرزات واحمد العبدي وخالي عبد الحميد بكاوي واحمد اخوي الله يرحمه، الله يرحمه، واخوي محمد واخوي مهنا ورفقاتي شي ثلاث، عبد الحميد مطر، يعني انه ما حد قال لا. يعني تخيلي انت قاعدين تطلعوا يوم نطلع فورا، مع انه الحين ما كثير بنحكي بالسياسة، كنا ما حدا بيحكي بالسياسة، بس كره النظام موجود عندنا كلياتنا. يعني فتنا على الجامع، يا اخي الوجوه غير الوجوه، مين هدول؟ كلهم مخابرات؟ لا انا كلها ستر جلد، هي نحن كانت يعني مطبوع طبع، نحن العنصر المخابرات عنصر الامن بيوزعوا لهم ستر جلد سوداء، كل الجامع لابس نفس السترة، شو القصة؟ طلعنا من جامع، طلعنا من جامع عمر بن الخطاب ما حد حكى شيء.